بكسر راسكم، عم تسودوا لي وشي قدام اخي. مشان الله يا ابن عمي، مشان الله، التوبة التوبة ما بنعيدها. انا ما دخلني، بعدين انا حبلة وبخاف اطرح ابن عمي. لطفية هي اللي ما عملت غدا. هي اللي ما عملت غدا، هي اللي ما عملت غدا. شوفي انت وياها بتروحوا بتضبوا بقشكم، الليلة بدي اوديكم على بيت اهاليكم. يلا لنشوف، يلا. انا مستاهلة يا ابن عمي، والله ما انا مستاهلة. مشان الله التوبة التوبة توبة. لك انا شو عاملكم؟ شو عاملكم؟ يلا روحوا ضبوا بقشكم، الليلة مالكم نومي عندي. يلا لنشوف، تحركي انت وياها، تحركي. يخرب بيتكم، انا فرجيكم، يا انا يا انتو بهالبيت. الله يصلحك يا ابو.